عزوا عليا شي ليالي، انا bien sûr ما قادراش نمشي فيهم من البيت الراحه، ما قادراش، وكنت كنتكا وكنشهد وكنقول يا ربي راني عييت، طلعني عندك، ولا ما كنتيش باغيني نطلع دابا اعطيني الصبر ديال غدا في الصباح ولا نموت، ولا نموت. الموت هون عليا، الموت راحه. انا ديما كنقول الموت راحه، وفي الحالة ديالي انا كانت نيت راحه. إنا لله وإنا إليه راجعون. الإعلامية المغربية كوثر بودريجة في ذمة الله، اللي الخبر ديال الوفاة ديالها اليوم نزل كالصاعقة على الناس كاملين اللي كانوا كيتابعوا اخبار ديالها. واخر مرة مسكينه كانت دارت واحد اللقاء اللي هي كانت كتهضر فيه على المعاناة ديالها مع المرض اللي كانت كتعاني منه. رحمها الله وصبر عائلتها وحبابها وليدها مسكين اللي باقي صغير، الله يصبرو، ونتمناو العائلة ديالها مساكن الصبر والسلوان، والله يجعل محبتها الصبر. وحتى المتتبعين ديالها مساكن اللي كانوا متبعين خبارها اللي نزل عليهم هذا الخبر كالصاعقه، الله يرحمها ويوسع عليها هذا النهار يا ربي.